الصيد التقليدي نشاط يساهم بشكل فعال في التنمية المستدامة، خاصة فيما يتعلق بالاستغلال المسؤول للثروة الصيدية وتحقيق الأمن الغذائي وامتصاص البطالة وإحداث تنمية محلية في المناطق الساحلية. ومن أجل ضمان مستقبل التنمية المستدامة للصيد الحرفي على مستوى منطقتي البحر الأبيض المتوسط والبحر الأسود، نظمت ندوة إقليمية للصيد الحرفي بعنوان بناء مستقبل مستدام لمصايد الصيد التقليدي في منطقة البحر الأبيض المتوسط والبحر الأسود من 7 إلى غاية 9 مارس 2016 بالجزائر العاصمة. تمثل هذه التظاهرة مرحلة جديدة من العملية التي أطلقتها كل من اللجنة العامة للصيد في البحر الأبيض المتوسط والبحر الأسود ومنظمة الأمم المتحدة للأغذية والزراعة بمناسبة الندوة الجهوية الأولى حول الصيد الحرفي المستدام في البحر الأبيض المتوسط والبحر الأسود المنعقدة في مالطا سنة 2013، حيث ضمت هذه الندوة أكثر من 200 مشارك من مسؤولين سياسيين وطنيين، منظمات دولية وإقليمية وشبه إقليمية، ممثلي الصيادين والمجتمع المدني، فضلاً عن الخبراء والباحثين المختصين في المجال، الذين ناقشوا سبل وضع استراتيجية مشتركة للتنمية المستدامة للصيد التقليدي. الندوة هي من تنظيم الهيئة العامة لمصايد البحر الأبيض المتوسط. هذه الهيئة هي تابعة لمنظمة الأمم المتحدة للتغذية والزراعة. بطبيعة الحال هذا النشاط يندرج في إطار برنامج العمل السنوي ديال الهيئة، والذي يهدف إلى متابعة المواضيع التي تخص الصيد البحري في منطقة البحر الأبيض المتوسط والبحر الأسود. ولكن الموضوع الذي هو يشكل الموضوع المحوري للندوة هو الصيد التقليدي من منظور من وجهة نظر الخبراء وجميع العاملين في القطاع، والهدف هو مناقشة سبل ضمان مستقبل لهذا الصيد التقليدي. Je suis présent aujourd'hui à la réunion de la CGPM à Alger pour participer au débat et tout particulièrement sur une reconnaissance de la pêche artisanale en termes de diversification. C'est-à-dire quelles sont les opportunités que l'on peut donner à ce secteur à un moment où on veut mieux gérer la ressource et donc éviter le prélèvement. Donc quelles sont les activités annexes complémentaires qu'on peut leur accorder. Particulièrement les activités touristiques, là où le tourisme est présent, de pouvoir montrer les métiers en embarquant des gens à bord, de pouvoir faire de la restauration à partir des recettes que connaissent les femmes, les recettes traditionnelles, et même de pouvoir héberger les personnes. Souvent les pêcheurs ont des habitats en bord de mer, et en fait c'est toute la question qui se pose sur comment on valorise ce patrimoine de la pêche qui est présent sur les côtes, qui représente de nombreux emplois, de nombreuses sources de revenus pour un tas de familles qui assurent un tas d'activités connexes, et c'est un peu mon attente par rapport aux aires marines protégées, où on veut préserver les zones, où on veut préserver la ressource. C'est de dire comment demain on va accorder aux pêcheurs des possibilités pour qu'ils puissent travailler autrement, pour qu'ils puissent toujours être le préleveur des poissons en mer, mais qui puisse être aussi le gestionnaire, c'est gérer son stock en ayant des activités de valorisation pour pouvoir montrer son métier, montrer ses produits, faire de la transformation. Moi, c'est ce que j'attends, c'est les réponses que j'attends de la part des gestionnaires des aires marines protégées. الهدف في حضورنا هنا هو المشاركة والتطلع على توجيهات المنبثقة من المؤتمر، واللي احنا نسنو منها يعني نتائج مفيدة ونتائج اللي تخدم القطاع مستقبلا. الجماعة اللي حاضرين هنا اللي متكونة من لي سيونتيفيك والإدارات وليزاجونس انترغوفرنمونتال ولا سي جي بي ام والفاو وميدبون، كلهم هنا مجتمعين من أجل خروج بتوصيات وتوجيهات لمساعدة السياسات اللي تقوم ببرامج لتطوير ميادين. يعني احنا الميدان اللي رانا فيه صيد، وهذه السياسات اللي راح تنبثق هنا والتوجيهات هي راح تقوم بتدعيم السياسات
اللي حاضره ربما فيها نقائص تصحح، ربما فيها ايجابيات تزيد الدفع عليها. واكبر هدف هنا انه لاول مره هناك صيادين عندهم حضور ايجابي وتفاعلي مع الحاضرين. الجزائر مثل عدة بلدان من المنطقة تعمل على المحافظة وإعادة الاعتبار لنشاط الصيد التقليدي، حيث تحرص وزارة الفلاحة والتنمية الريفية والصيد البحري من خلال البرنامج الخماسي للحكومة ومخطط أكواباش 2020 على دعم الاستراتيجية الوطنية لتنمية الصيد البحري وتربية المائيات، مع إعطاء أهمية خاصة للصيد الحرفي من خلال المساهمة في إعادة تنظيم هذا النشاط وتحسين الظروف الاجتماعية والاقتصادية للمهنيين، ووضع نظام لمرافقة الاستثمار المنتج في شعب الصيد البحري وتربية المائيات. إنه قد تم وضع هذا المخطط لصالح مشروع دعم إعداد الاستراتيجية الوطنية لتنمية الصيد البحري وتربية المائيات. كما يطيب لي أيضا أن أعلمكم إنه من بين أهم الأعمال التي قام بها القطاع في هذا الميدان يتعلق بميثاق الانضمام الطوعي من أجل تنمية مستدامة ومسؤولة للصيد البحري وتربية المائيات، المنجز في إطار مخطط أكواباش جزائر 2020 المبني على استشارة المهنيين والصيادين الجزائريين. وقد وضعنا أملا كبيرا في هذا الميثاق الذي يمثل بالنسبة لنا تأسيس لنوع جديد من الشراكة بين الإدارة العمومية وكل الناشطين المهنيين في مختلف شعب نشاطات الصيد البحري وتربية المائيات والتسويق وتثمين وحماية وحفظ المنتوجات والموارد المستخرجة من الأنظمة البيئية البحرية والقارية. وقد توجت أشغال ندوة الجزائر حول الصيد الحرفي بمجموعة من التوصيات التي تهدف لتطوير الصيد التقليدي من خلال الحث على دعم الجمعيات المهنية والبحث العلمي في مجال الصيد التقليدي. كما أكدت التوصيات على ضرورة تعيين مجموعة عمل دائمة على مستوى الهيئة العامة لمصايد البحر الأبيض المتوسط. الندوة أكدت على ضرورة مواصلة الأشغال التي تهدف إلى التطبيق الفعلي للخطوط التوجيهية لمنظمة الأغذية والزراعة الفاو، وكذلك توصيات تحث كذلك على ضرورة دعم الجمعيات المهنية في إطار السياسة التشاركية في أخذ القرار. الندوة كذلك تؤكد على أهمية هذا القطاع، ولذلك تم التوصية بإنشاء مجموعة عمل دائمة في إطار الهيئة العامة لمصايد البحر الأبيض المتوسط. وطبيعة الحال مجموعة العمل هذه ستعمل على تطبيق هذه التوصيات، وكذلك الإنجاز بعض الأنشطة المهمة المرتبطة بدعم البحث العلمي في اتجاه الصيد التقليدي، دعم الجمعيات المهنية، وكذلك الدفاع والعمل على بعض التوصيات فيما يخص دور البحار ودور القطاع في إطار التنمية المستدامة.